السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كراكم دايرين البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا باحسن احوالكم يا رب. جبت لكم حلوة اقتصادية جافة تقطع لكم كمية، بسم الله ما شاء الله. جربوها ان شاء الله وسجلوا الوصفة في حلويات عيد الاضحى ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي يدخل علينا بالصحة والهنا. وقبل البنات ما نبدو الفيديو تاعنا كما العادة، بلا ما ننسوا نصلوا ونسلموا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. واللي راهي اول مرة تشوف القناة وعجبك الفيديو والمحتوى، ما تنسيش تفرحيني بال j'aime وال abonner باش يوصلوك ان شاء الله جديد الوصفات. الحلوى نتاع اليوم قد ما نشكر فيها وقليل، مكوناتها بسيطة والبنه عظيمة. قبل ما نبداو في الوصفة تاعنا البنات، ديروا لي كامل هذيك ال j'aime، الله يزهي لكم ليا ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي تكون في ميزان حسناتكم. عندي 250 غرام نتاع الزبدة، استعملت هاد النوعية، نتوما تبغوا ديروا صول ولا ماني ولا اللي بغيتو. عندي مغرف تاع la vanille، عندي 3 ملاعق نتاع الزيت، تقدروا ما ديروش الزيت، انا استعملت 3 مغارف تاع الزيت. عندي الفرماج، عندي هاد النوعية ما درت نصفها، الا نتوما ما عندكمش ديروا 3 حبات تاع فرماج. صاي البنات، هاد الحلوة تاع الفرماج تجي بنينه، حلوة جافة ما فيهاش مكونات بزاف وتقطع لكم كمية لاباس بها في ساعة تكمليها. ما ننسوش البنات الرشه تاع الملح اللي هي ضرورية باش تعدل لنا الحلاوة. استعملت النصف تاع الفرماج كما قلت لكم. بالنسبة sucre glace رايحة ندير كاس الا ربع من السكر glace ونخلط كامل المكونات مع بعضهم حتى نتحصل على قوام كريمي. والحلوى ما تجيكم لا حلوة لا والو، تجيكم المذاق تاعها معتدل. نخلط المكونات كامل مع بعضهم. تقدروا ديروا ال batteur، تقدروا ديروا غير يديكم كيما درت، ما بغيتش نديركم fouet ولا batteur نعقدها لكم، غير بيديكم تتحصلوا على اروع حلوة. تعرفوا العيد الاضحى ما نديروش حاجة مكلفة، حاجة فيها تكاليف بزاف، حاجة خفيفة غير هكا القهوة ولا يجوكم ضياف وكاع. نجيب هنايا الكاس الاول نتاع الفرينة، استعملت سفينة، نزيد الكاس الثاني. هنا المجموع كامل رايحة تدي لي 3 كيسان بالتمام والكامل، تجيكم في 250 غرام تجيكم 3 كيسان. ندير هنايا كيس تخميره الحلوى، ما فيهاش مكونات بزاف وتقطع لكم كمية مليحة. هنا على ما اظن قطعت لي 50 حبه، ما رانيش حاصيه بصح قطعت لي كمية مليحة، لانه كمل لي ال gaufrette ما كملتش رمتها، الباقي اكلاوها ولادي هكاك. درت قد ما صورت لكم الطبسي وما تبقى اكليناها بلا ما نديروا لها بلا تزيين تاعها، هي في حد ذاتها بنينه. هذا هو القوام اللي تحصلوا على العجينة كما راكم تشوفوا. نجيب كيس بلاستيكي ونحلها بالوراق ولا الحلال، نفتحها. هنا تبغوا ديروها حربوش وتقطعوها فرماجات، تبغوا ديروها كما درتها انا وتطبعوها بطابع تاع الفرماج باش تجيكم الحبة متحوفه، وما تحلوهاش سمك رقيق بزاف وما ديروهاش سمك غليظ. تبغوا ديروا حبه فوق حبه، تبغوا ديروا حبه وحدها. انا حبيت درت حبه فوق حبه وحبيت درتهم حبه وحدها. شوفوا هنا جبت الطابع المثلث وراني نطبع فيها. هنا رفدتها غير شوية، ما درتهاش غليظة بزاف وما درتهاش رقيقه. درك نوريكم السمك اللي درته. انا ما بغيتش الكاطو تاعي يكون غليظ بزاف وثاني تاع قهوة هكا باش يقطع لي كمية مليحة. صاي هذا هو السمك اللي درته، وديروا حسابكم راه فيه كيس خميره الحلوى رايح يزيد يضاعف الحجم تاعها. شوفوا البنات بعد ما تبقى لكم من العجين لموها غير ب sachet وعاودوا حلو، ما تبقوش ديروا فيها بيديكم رايحين تعجنوها وتطلق هذاك الجلوتين تاعها ما تجيكمش شابه، تطلق العلك وتجيكم الحلوة تاعكم تتقلص لكم في الكوشة. نزيد نكمل كامل الحبات، وراني موجده الكوشة تاعي تسخن، راني منقصت لها النار. نشعل الكاطو من تحت ومن بعد نعطيه تحميره من الفوق. الحلوة نبغيها محمرة غاية، كي تحمر غاية تقعد لكم اطول مده، عكس اللي غير تعرقوها وتطلقوها. هادو هما الحبات قطعت لي البنات كمية ما شاء الله. هذه الكمية اللي قطعت لي نتاع 250 غرام. ندخلها الطيب، نخليها حتى تبرد البنات عاد باش نكملها الديكور تاعها. شوفوا كيفاش عطيتها هذيك التحميره، الله الله لازم تحمروها غاية. الحلوة تاعكم كل ما حمرتوها كل ما تجيكم بنين. هنا شوفوا البنات قطعت لي 45 50، مانيش حاصيه الكمية شحال، l'essentiel قطعت لي ما شاء الله. شوفوا تبغوا ديروا حبه فوق حبه كيما هاك، تبغوا تديروا حبه وحدها. قلت لكم انا حبيت درت حبه فوق حبه وحبيت خليتهم. حبه وحدها. شوفوا البنات، بالنسبة لل gaufrette درته في ال congélateur ومن بعد طحنته. كي ديروه في ال congélateur تطحنوه يجيكم ما شاء الله. وتاني باش تجيكم الحلوة بنينه زيدوا خلطوا معاها البيمو، ديروا ال gaufrette مع البيمو، كي ترمدوا الكاطو تاعكم يجي شباب بزاف، تجي فيه بنه تاكلي اللي تاكلي منه ما يتشبعش. شوفوا هنايا درت ال gaufrette ونزيد الكاطو بيمو ونطحن بال hachoir. بصح ال gaufrette تاعي كان في المجمد، درته في الليل، الصباح خدمت الوصفة. صاي البنات، نتمنى تكون فهمتوني. لبناتنا واخواتاتنا اللي يكونوا عاد يبغوا يديروا الحلوة ولا اللي عاد اللي يتعلموا، كاين اللي تكون عندها 16 15 تبغي تتعلم هاد الصوالح، هاد les astuces تاني ينفعوا البنات. زعما ماشي نقول لكم طحنوا gaufrette و ça y est، لازم gaufrette يكون في المجمد. تبغوا تخلطوه مع شوية كاكاو خلطوه. نجيب هنايا الحسل اللي سخنته وحطيت الحبة، غير حطيتها رفدتها ما نخليهاش حتى شوفوا البنات انا درتها على كفاها هكا، تعمدت باش نوريكم، هي ما ديروهاش على كفاها، ديروها على وجهها ورمدوا من الفوق هكا باش يجيكم الحبة bombée. ça y est البنات، ديروها على الجهة اللي طابت عليها، حطوها ورمدوا بال gaufrette هكا باش تجيكم الحبة تاعكم bombée. نكمل كامل الحبات البنات. هنا هاد الحسل كنت معسله به القريوش اللي راه فيه حبات الجلجلان هاك، قلت معليش نخليه ما فيها والو. الحسل كنت déjà خادمه به هذا. تبغوا ديروا confiture، هي الوصفة الاصلية الحسل هذا قادرة ديريه العشويه في ساعة يوجد لك، زعما ما يشد والو، surtout مع السخانه وكاع. عشية ديدي معاه غير برادة تاي ولا فنجان قهوة، الله الله. تبغي ديري zigzag chocolat اختياري بقى عندكم. نكمل كامل الحبات. هنايا طحت en panne، اكمل les gaufrettes، وكانت القايله ما بغيتش نرسل ولدي، تعرفوا القايله وكاع، قلت نكمل غير هاد الحبات والباقي نخليه معليش. اكلاوه قاموا به بصحاتهم، جا ما شاء الله. تبغي ديريه تزيين ولا بلا تزيين تجي الكاطو يجي بنين. هذا هو البنات الحلوة نتاعنا في صحن التقديم، تجي ما شاء الله. نقسم لكم حبه تشوفوها كيفاش جات من الداخل. حبات درت حبه فوق حبه، وحبات درتهم حبه وحدها. هي حبه واحدة تقطع لكم بزاف، صح كي ديروا حبه فوق حبه تجيكم قليله. انا درت واحد 3 حبات ولا هكا رادفتهم غير على جال التصوير. هذا مكان نقسم لكم حبه تشوفوه كيفاش جا من الداخل باش نختم معكم الفيديو تاعنا. والى وصلتوا معايا لهنا ما تنساونيش بال j'aime، الله يسهلكم ليا ان شاء الله وتكون في ميزان حسناتكم. ونقول لكم الى وصفه قادمة باذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله.